بسم الله. فيديو جديد معانا النهاردة. جهاز اتش بي فيه مشكلة. المشكلة دي شغال على البطارية ومش شغال على الشاحن. طبعا الأعطال دي ملهاش حصر، يعني لما نقول مثلا الموسفيتات ممكن تسبب المشكلة دي، اي سي شحن ممكن يسبب المشكلة دي، شورت في إحدى العناصر مثلا ديود، زينر، مكثف، اشارات اللي داخله لاي سي الشحن. حاجات كتير وملهاش حصر، ولكن احنا بنقول اغلبيه الحاجات اللي ممكن تسبب عطل زي ده. من ضمنها زي ما احنا شايفين النهارده معانا جهاز اهو، هنشوف ايه مشكلته ونحلها مع بعض. جهاز العميل جاي بيشتكي ان الجهاز شغال على البطاريه، وبمجرد ما البطاريه فضي الشحن بتاعها خلاص ما بقتش تشحن، وفي نفس الوقت الجهاز ما بيشتغلش على الشاحن. ننضف كده، وأول حاجة بنفحص البوردة فحص ظاهري، نشوف لو في حاجة واضحة، في حاجة باينة من غير قياس إن هي تالفة وممكن تسبب المشكلة دي ولا لأ. فخلينا كده نشوف على الكاميرا التانية ايه اللي احنا لقيناه بالفحص الظاهري. طيب زي ما احنا شايفين عندنا مشكلة في تفحم أو احتراق البي دي 1. بي دي 1 ديود على مدخل الشاحن، يعني بيعمل شورت على مدخل الشاحن. ممكن الشورت ده يكون على الفي بلس بتاع الشاحن، وممكن يكون على السنتر بين الخاصة بالاتش بي. السنتر بين زي ما احنا عارفين بتختلف من اجهزة اتش بي للدل. السنتر بين في الاتش بي بيكون عليها جهد، على عكس الدل بيكون سوفت داخلي جوه الشاحن. طبعا في بعض الاجهزه الاتش بي لو في شورت على السنتر بين هتفصل باور، وفي بعض الاجهزه هتفصل شحن، يعني الجهاز هيشتغل معاك ولكن هيفصل شحن، او بعض الاجهزه هيفصل خالص باور بحسب تصميم البورده. يعني في اجهزه لازم الخط بتاع السنتر بين ده يكون سليم، واشارته سليمه لدايره الشحن عشان الجهاز يبتدي يشتغل باور، وفي اجهزه لا بيحتاجوه بس في اشاره الشحن. فاحنا عطل النهارده معانا في البي دي 1 في شورت. زي ما احنا شايفين بنوصل الشاحن، خلينا نبتدي نقيس نشوف ايه سبب العطل كقياس، لان ممكن يجيلك البي دي ده فيه تلف ولكن مش متفحم او في احتراق. زي ما احنا شايفين في جهد على الشاحن، ولكن مفيش جهد على السنتر بين. مفيش اي جهد على السنتر بين، هو الجهد الموجود بس على الشاحن او داخل الشاحن الخاص بالجهاز. طبعا العطل بمجرد تغيير البي دي 1 هتتحل معانا المشكلة، ولكن خلونا برضو نفتح المخطط بعد ما نشيل العنصر ونشوف ايه البي دي ده، ايه وظيفته وليه مسبب المشكلة دي لما يكون تالف، عشان نفهم اكتر الدايرة ونعرف نتعامل معاه حتى لما يكون غير متفحم. هو القياس بيكون واحد، هو بيسبب مشكلة في حالة الشورت، يعني هو شورت خلاص يسبب مشكلة. قياسه طبعا اطرافه ما ينفعش تكون متصلة مع بعض، يعني هو الديود عكسي، اكنه حاطط ديود عادي ولكن حاطط لك البي دي ده اللي هو بثلاث اطراف، فما ينفعش الاطراف تكون شورت مع بعض. فاللي هيحصل احنا انا حاليا كسرته عشان اضعفه لانه مش هيتخلع. طبعا الهوت اير، ابعد عن الهوت اير في القصص اللي زي دي او المناظر بتاعت العناصر اللي زي دي. ابعد عن الهوت اير، حاول قد ما تقدر انت تنظف بالكاوية. في نفس الوقت هو اطرافه بتكون معلومة، يعني خليك حريص معاه قدر المستطاع، ولكن اطرافه بتكون معلومة. هو بس التفحم بس اللي بيضايق الناس في رفع العناصر والتراكات اللي بتتقطع وكده، ولكن هو لو فاهم القصة او فاهم اطراف الديود ووظيفته في المكان ده هيبقى موضوع سهل بالنسبة له، مفيش اي مشكلة خالص.
زي ما احنا شايفين هو تراكاته ضعيفة جدا، ولكن نحاول نخلي اللي مفروض يعني نحافظ على اللي يتبقى منه مش اكتر. وغير كده نوصل تراكات للتراكات الضعيفة او اللي اتشالت معانا في الفك. زي ما احنا شايفين هو في تراك بس اللي ضعيف اتشال معانا، والتراكات التانية مفيش فيها اي مشكلة. هننضفها دلوقتي وهتبقى تمام. طيب يفضل في الحاجات اللي زي دي انك تنضف في قطن. يعني انا بنضف في الاداة اللي انتوا شايفينها دي، نجيبها من الصيدلية عادي، اللي هي بتاعة تنظيف الودان. فتنضف بيها، تشيلك بقى كل الكلام اللي على البوردة ده، تنضفه لك اكتر من الفرشة. الفرشة ما بتعملش حاجة في الحاجات اللي زي دي. زي ما احنا شايفين كده المكان نضف معانا. طبعا بدون وجود الديود الجهاز هيشتغل معاك بشكل طبيعي. الديود ده توازي على المدخل، فالجهاز هيشتغل معاك بشكل طبيعي، مفيش اي مشكلة خالص. ولكن يفضل انك تركب ديود مكانه. يعني انت لو وصلت التراك بدون الديود الجهاز هيشتغل معاك بشكل طبيعي، ولكن يفضل زي ما اتكلمنا انك تحط العنصر اللي تشيله تحطه مكانه. لان بنشوف كتير من فيديوهات، حتى الاجانب بينزلوا فيديوهات يلاقي مكثف مثلا بايظ عامل شورت يروح رافعه ومش حاطط حاجة مكانه. هو لو ملوش لازمة ما كانش ركب اصلا من البداية في تصميم البوردة. يعني مفيش حاجة زيادة بتكون موجودة في البوردة. زي ما احنا شايفين ده الديود جبته لكم على المخطط البي دي 1. طبعا واخد خطين، واخد الفي بلس السيجنال سنتر بين بتاعت السيجنال اللي هي الاشاره اللي في النص او الجهد الخاص اللي في النص. طبعا الشورت كان على السنتر بين، لان احنا زي ما شفنا كان في 20 فولت لما قست كانت موجوده، فكده الديود في تلف جزئي. فممكن تحط طبعا 2 ديود مكان اللي انتوا شايفينه ده، 2 ديود صغير. ديود اللي هو الديود الواحد ممكن تحطه مكان الاتنين. هو جمع لك الاتنين في عنصر واحد. ممكن تحط انت 2 ديود لو ما عندكش الديود اللي هو 3 رجل. انا عندي طبعا خدته من بوردة تانية، وهنبتدي احنا نركبه دلوقتي ونوصل التراك. طبعا التراك اللي انتوا شايفينه ده اللي هو اتقطع ده واصل من السنتر بين اللي هي السلك اللي لونه ابيض في مدخل الشاحن. زي ما احنا شايفين السلك اللي لونه ابيض واصل مفروض على الديود، بيعدي على الديود بشكل توازي، وبعديها على طول المقاومة. يعني بيعدي على طرف الديود اللي هو توازي مع الارضي، وواصل بالفي بلس، وفي نفس الوقت بيعدي على المقاومة اللي هتاخد الجهد الخاص بالسنتر بين توديه للمرحلة التانية. كده احنا لحمنا اهو. ممكن توصل طبعا من تحت او من فوق التراك ده، ولكن يفضل من فوق في الاعطال زي دي، خصوصا القاعدة بتاعة الديود فيها مشكلة، فما تعديش تراك من تحت الديود. يفضل انت توديه حواليه او من فوقيه. طيب كده وصلنا الديود، مفيش اي مشكلة. فاضل بس التراك بتاعنا. خلينا نوضح كده ونقرب الصورة. تراك معانا اللي هو البن اللي اتشالت او اتفصلت مع حرق الديود واحنا بننضف. دي البن رقم 2 او السلك الابيض اللي هو السنتر بن. هنوصلها مع الجزئية دي، وفي نفس الوقت هنوصلها مع المقاومة اللي هي اتقطعت. يعني خط البن رقم 3 في الديود او البن اللي احنا مش موصلين عليها حاجة دي، واخدة من السنتر بين وفي نفس الوقت مودية على المقاومة. فلازم تاخد التراك كامل عشان تكمل الدايرة وتشتغل معاك والجهاز يشتغل بشكل طبيعي ويشحن البطارية. طبعا الأجهزة دي من النوعية دي هي اللي احنا كنا بنتكلم عليها، اللي هي السنتر بين ممكن تسبب عطل الباور، مش شرط تسبب عطل الشحن. لو نلاحظ ان الشورت هنا كان على السنتر بين في البداية، والجهاز فاصل باور وشغال على البطارية. عشان كده في أجهزة السنتر بين بنقول اللي هي بتفصل
شحن، وفي اجهزة وبتشغل الجهاز باور بشكل طبيعي، وفي اجهزة تانية تفصل طبعا شحن وباور وتلاقي الجهاز شغال على البطارية. فدي السنتر بن. سنتر بن بحسب تصميم البوردة وبحسب تصميم الدايرة بتاعة الشحن في اجهزة اتش بي. زي ما احنا شايفين وصلنا اهو التراك على البن الخاص بالديود، وفاضل بس اللي احنا نوصله على البن اللي احنا شايفينها. هنوصلها على نقطة الفاية الصغيرة اللي داخلة على المقاومة، هي اقرب من المقاومة. خلينا نوصلها كده ونشوف هيعمل معانا ايه الجهاز. طبعا السنتر بن بتخلي برضو الانديكيتور اللي موجود في الليد الابيض اللي موجود في سوكت الشحن ما ينورش لو السنتر بن فيها مشكلة، عشان كده هو ما نورش لما وصلناه. وفي نفس الوقت البوردة داخل لها 20 او 19 فولت بتاعتها بشكل طبيعي. معنى كده اللي احنا نفحص السنتر بن، حتى لو الديود اللي قدامك ده ما كانش تالف ومحترق بالشكل ده، برضو ترجع للسنتر بن حتى لو 19 فولت داخلين البوردة وفي تقسيم للباور، ولكن اشارة اي سي الشحن اللي هتشغل الجهاز باور مش هتشغله، لان السنتر بن هيكون فيها مشكلة حتى لو مفيش تفحم وعطل ظاهري قدامك. زي ما احنا شايفين وصلنا التراك اهو، مفيش اي مشكلة خالص. نبتدي نقص التراك. تنظيفة بقى أخيرة قبل التجربة. بعدين نروح لمرحلة التجربة. طبعا مجرد ان الليد ينور معانا كده خلاص السنتر بين وصلت او مشيت في البوردة بشكل سليم. خلينا نوصل باور كده ونشوف النتيجة. زي ما احنا شايفين الانديكيتور بتاع الشاحن نور، الليد الابيض اشتغل كده، السنتر بين مشيت في البوردة بشكل سليم. خلينا برضو نجرب البوردة كده باور ونجربها على الشاشة نشوف النتيجة معانا. زي ما احنا شايفين الجهاز اشتغل بشكل طبيعي باور. طبعا كده هيشحن البطارية بشكل سليم. هي القصة بس قصة شحن البطارية وقصة الباور. يعني لو جالك جهاز فاصل شحن وشغال باور اتش بي وكانت المشكلة برضو في السنتر بين، مجرد ما انت ما هتصلحها هتلاقي الجهاز بيشحن معاك بشكل طبيعي، مفيش اي مشكلة. بالمناسبة ده نظام اتش بي في اجهزة قديمة في اجهزة حديثة، هو النظام وما اعتقدش هيتغير. كل شركة وليها الاسلوب بتاعها في تصميم اللوحات، وده اسلوب اتش بي من زمن وهي كده. زي ما احنا شايفين الجهاز اشتغل معايا بشكل طبيعي، مفيش اي مشكلة خالص. اتمنى الناس تركز على الاشارات المهمة دي والحاجات المهمة دي، حتى لو مفيش عطل ظاهري احنا بنعرض العطل والناس تراجع وتشوف وتجرب. وحاليا اهو جربنا الجهاز شحن البطارية بشكل طبيعي اهو، والسويتش اشتغل وسليم. الجهاز اشتغل على البطارية واشتغل على الشاحن وشحن البطارية. وان شاء الله اشوفكم في فيديو تاني.